اليوم الإخوان والأخوات، السبت كان هناك اجتماع عاصف وطارئ في الوقت حينه وذاته بين وليد الركراكي وفوزي القجع. الهدف من هذا الاجتماع هو المحاسبة. خلى ذاك المغربي ماتش بماتش. سي وليد الركراكي حاطينك في واحد المكانة، رغم أن المغاربة واحد النسبة كبيرة كطالب بأنك تمشي في حالك. اش هاد الشيء؟ اش هاد الخطه؟ اش كذا اش كذا؟ فوزي القجع راه ماشي مدرب، فوزي القجع ماشي، لكن يفهم في الكره كيف ما كنفهم انا وانت. لكن في نفس الوقت راه هذا الاجتماع ماشي اجتماع غير ديال كيف ما تنقولوا فيس تو فيس، فيس تو فيس، لكن بناء على خبراء وتقنيين واللي كيزودوا فوزي القجع واحد المجموعه ديال الامور. علاش ما دارتش هذه وعلاش ما دارتش هذه وفين هذه؟ يعني ماشي كيجي هو كشخص فقط، نعم هو كيجي كشخص، لكن النقاط اللي كيناقش معه ديال الخبراء واللي كيطلبهم فوزي القجع باش انهم يعطيو واحد المجموعه ديال النقاط واللي كتبان سيئه وسلبيه في المباراه ديال الامور اللي نقدر نوقف عليها. هو انه الشوط ديال المدربين كان وليد الركراكي فيه فاشل، وكانت واحد المجموعه ديال الملاحظات بخصوص هذيك التغييرات اللي دارها واللي ما كانتش في المستوى. اكيد اجتماع ديال جباد الودنين ديال قرصه اذن لوليد الركراكي، جمع راسك. والاشاره راه ماشي غير هذا الاجتماع، راه كان اجتماع كذلك مع طارق السكيتيوي، وكان كذلك مع باها في البدايه وفي الاخير ولله الحمد. فحصلنا على الكاس، وهذا ما نتمناه بطبيعه الحال بخصوص هذا الكاس.